إيه صرعتينا بهذا اللي اسمه عصام، إيه ما في حدا غيرك حب بالحياة. جودي بكرة وقت تعرفيه رح تغيري رأيك، أنا متأكدة. خلصنا بقى، خلصنا خلصنا. أنت ليش بتتضايقي لما أجيب لك سيرته؟ أنا بتضايق؟ أبداً ما بتضايق، بس يعني ما عندك سيرة غير عصام جاب لي، عصام أخذ لي، عصام سوالي. إيه وبعدين نسيتي دراستك حبيبتي. بس أنا اللي بعرفه الأخت الكبيرة بتفرح لأختها، ما بتضل متضايقة منها. إيه فرحانتلك تقبريني، فرحانتلك، بس كمان الزايد أخو الناقص. بس أنا مالي شايفة حالي مزودتها، يعني كل القصة فرحانة إنه الله أعطاني هيك رجال وحابة فرحك معي. إيه بس يا حبيبتي هي لكم 6 شهور مع بعض، فايتين طالعين، يعني ليش ما إجا حضرة جنابه وعرفني عن حاله؟ كم مرة قلت لك إنه هو ناوي يجي وأنت ما في غير عم تأجليه لحتى يجوا أهلك من السفر. إيه ستي أنا موافقة، خليه يجي لحتى أثبت لك إنه هذا البني آدم كذاب وعم يتلاعب فيكي. الله يسامحك يا جودي، دائما عندك شك بالناس. لا ستي ما عندي شك بالناس، بس أنا كل القصة إني ما بثق بسرعة بالناس. بكل الأحوال حاكي وخليه حاكيني وياخذ موعد. إيه خلص أنا بحاكي. لا حبيبتي خليه حاكيني مشان يعرف إنه في وراكي حدا. بس أنا هذا التشكيك فيه وبنواياه والله ما بعرف ليش، يعني أختك ما بتستاهل شب غني ومزوق كمان؟ إيه حبيبتي بتستاهلي ونص، بس كل القصة إنه أنا بدي قلبي يتطمن. يا حبيبتي يا جودي كل هالقد بتحبيني؟ ليش عندك شك ولا؟ أكيد بحبك. بعرف كل هالخوف والعصبية كرمالي وكرمال ما أزعل. ايه قومي لكن، قومي قومي حطي لنا أكل ميت جوا، قومي. ايه أمرك. لك يا ريتني متعرف عليكي من زمان قبل ما أتورط مع أختك لي. حبيبي الحق عليك، كان لازم أنت تجي تتعرف على أهلها من أول علاقتكم. وحياتك لو بعرف ناطرني هيك قمر كنت اجيت ركض وما كنت طورت علاقتي بأختك. حبيبي شو بدك تعمل هلا معها؟ اساسا انا بعت وراك قبل ما تجي من الجامعه، قلت بحكي انا وياك بعدين انت وياها بتحكوا لحالكم. لا تخبريني، انا لازم اروح قبل ما ترجع، وبس تجي هي انا برد بيجي لعندكم. حبيبي انا مستحيل فرط فيك، بدي اياك تعمل كل جهدك لحتى تقنعها تنفصل عنا، وبعدين انا وياك بنرتبط. لا ما في داعي يعمل مجهود ويتعب حاله، الموضوع ما بكلفه غير كلمتين بس. ليه؟ لين؟ ما بدي اسمع ولا كلمة، أنا شفت كل شيء وسمعت بأذني. حبيبتي بس اسمعيني. ما بدي اسمع شيء، ألف الحمد لله إني رجعت على البيت لحتى اكتشف خيانتك أنت وياه. لين بس افهميني. ما بدي افهم شيء، لعمى لعمى شو كنت غبية، أنا كيف كنت مصدقتك وأنت عم تقولي لي عصام ماله منيح، طلعتي حاببتي وحابة مصاري. يا ستي عن جد بتلبقوا لبعض، مبروك عليكي. لين مشان الله بس خليني احكي. ما بدي اسمع شيء، وأنا قاعدة كم يوم هون لبين ما سافر لعند أهلك وتتهني أنت وياه.